كتعيا يما تجربي فيها وما كتجيكش بهاد النتيجة هادي ولا بحال هكا، يعني طالعة ومنفوخة ومهوية من الداخل، مكوناتها جد اقتصاديين، فتبعيني إن شاء الله غنوجدوا واحد الكيك اللي رائع من أول تجربة غينجح معاك، وبمكونات كيف قلت لك جد اقتصاديين، يعني بثلاثة ديال البيضات غتوجدي كيكة طالعة منفوخة وهشيشة. يلا نبداو على بركة الله. فهنا إلا كان عندكم الخلاط ديروه، كانت عندكم الهاشوار بحال هاد الشكل هذا ديروها، ما كانش هاد الجوج هادو فديروا الطراب اليدوي العادي، خدموا باليد ديالكم ولكن طربوا المكونات كلها مزيان. اول حاجه هنا غادي نحك واحد الحامضه، كنحك ليها غير داك الصفر ديالها، ما كنوصلش للابيض ديالها. غادي نضيف كذلك واحد رشيشه صغيره ديال الملح، وغادي نضيف 3 الحبات ديال البيض اللي الحجم ديالهم كبير. فإلا كانوا متوسطين، يعني متوسطين ولا صغار على هذا الحجم اللي قلت لكم، فديروا من الأحسن 4، يعني 4 يكونوا صغار ولا متوسطين. كانوا كبار مزيان فديروا غير 3 كافيين. غادي نضيف ياغورت بنكهة الموز ولا بنكهة ديال الفانيلا، وإلا كان الموز فمن الأحسن ديروه كيتواتى مع الحامض بزاف. بنفس الكاس ديال الياغورت غنعبر المكونات، يعني ما عندكمش فين تلفوا. غادي نضيف كاس ونص ديال السكر سنيده، وكذلك واحد كاس لاروب ديال الزيت. كيف ما قلت لكم قيسوا غير بالكاس ديال دانون. غادي نطحن كلشي مزيان مزيان في دقه واحده. غنفرغ الخليط ديالي في واحد الاناء باش نضيف ليه النواشف. ضفت هنا الكاس الاول ديال الدقيق، ثم الكاس الثاني، وراه كنعبر بالكاس ديال دانون، كنزيد ناكد، ثم الكاس الثالث. فإلا تصنتوا غير لهاد النصائح هادو غتنجح معكم الكيكه من المره الاولى. ضفت هنا 3 الاكياس ديال خميره الحلويات، كل وحده كتوزن لينا 8 غرام. الا كانوا ديال 7 ضيفوا 3، ما كاينش المشكل. غادي نخلط في الاول مزيان مزيان، غيبان ليا الخليط مازال جاري واحد شويه. فاذا كان الخليط مازال خفيف فالكيكه ديالكم غتدخل الفران، غتبغيو تخرجوها كتبان لكم منفوخه ولكن غتخرجوها غادي تهبط اولا تهبط لكم في الفران وهي كطيب. كانت الدقيق اكثر من القياس فغتجيكم مدقصه وثقيله، غيدوز عليها غير نهار ولا يومين غتولي كيف الحجر. فإلا تبعتوا هاد المكونات هذه كيف قلت لكم فان شاء الله غادي تصدق معاكم. هنا راني ضفت نص كاس ديال الدقيق باش عدلت داك الخليط ديالي، وفي الاخير ضفت واحد معلقه صغيره ديال الخل. بالنسبه اللي ما عندهاش الخل فتضيف معلقه صغيره ديال عصير الحامض حتى هي، يعني بحال بحال ما كاينش مشكل. هنايا خلطت مزيان، فرغت الخليط ديالي في القالب اللي دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق ودخلته للثلاجه باش ملي نجي نحيد الكيكه ديالو ملي طيب ما كيلصقش فيها الكيك نهائيا. هنايا بعد ما غادي ندخل القالب عاد غنشعل الفران، النار مهيله من الاسفل، ما كنفتحش حتى كتوصل لمده ديال 40 دقيقه. فتيقوني 40 دقيقه كتشموا الريحه ديالها، كتفتحوا كتلقاوها واجده. بطبيعه الحال كان الفرن عندكم يعني زوين، كيطيب مزيان. انا هنا عندي فرن ديال الغاز. صافي بعد ما دازت على 40 دقيقه خرجتها، كانت هذه هي النتيجه ديالها. راه زولتها وهي سخونه، ما لصقت ما تفرتات ما هبطت ما حتى شي حاجه. وكتبقى عندي هاد الكيكه هادي اقسم لكم بالله العلي العظيم كتبقى عندي حتى 4 ايام ولا 5 ايام بلا ثلاجه بلا حتى شي حاجه. هادشي الا بقات وما تكالتش. هنايا مباشره دهنتها بالمربى ديال المشماش، ورشيت عليها جوز الهند اولا الكوك، وغادي نقدمها معكم بالصحه والراحه. وغادي تشوفوا النتيجه ديالها من الاخر راه مفشفشه ومهويه بزاف بزاف من الاخر. المهم كيف العاده ما تنسونيش غير من لايك لي الفيديو، ونخليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم.